السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بجميع الإخوان والأخوات، نتمنى إن شاء الله الجميع يكون في أحسن الأحوال. بصراحة مرحبا بكم في هذا الفيديو المتواضع في هذه القناة المتواضعة ديال حكيم مروكي. مرحبا وألف مرحبا. إن شاء الله اليوم غادي نحاول ن partage معكم واحد البلاصة اللي هي زوينة، كنت نجي ديما كنرتاح فيها ما شاء الله، واحد البلاصة اللي هي زوينة تبارك الله. المهم مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم وفرجه ممتعة ان شاء الله. ما تنساوناش بواحد البصمة اللي هي زوينه، واحد التعليق تحفيزي، ومرحبا بكم في هذه القناة المتواضعه. المهم نخليكم ان شاء الله مع هذا الفيديو حتى الاخر ونشوفوا الدنيا كيفاش دايره. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. مرحبا بكم الخوت. سير على الله جبت. ما شاء الله، بحال غادي تصب الشتا اليوم. هاد الدراري ديال المدرسة هنايا كيجيو كيضحكوا هنايا، كيبسطوا مع بعضياتهم. بصراحة الدنيا زوينة هنايا. هاد القفوله هذا الخوت عندهم واحد القصة خاصه. هادو ديال العشاق، كيقول لك شي حبيب وحبيبه الا جاو داروا هاد القفل هنايا، صافي عمرهم ما باقي يتفارقوا. هما فينا هما اللي عنده شي حبيبتو عزيزه عليه وبغى ما يتفرق معاه، صيفط ليا شي قفل نديرو ليه. مرحبا بكم الخوت، مرحبا والف مرحبا، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا. بصراحة انا غير داير داكشي، قلت راه ندير واحد الفيديو اللي هو زوين مع الحباب. الناس كتصور هنايا، داكشي زوين تبارك الله. كاين اللي كيتريني، كاين اللي كيتصور، كاين اللي واش. Papa, مثال. تبارك الله، خونا هذا كيتريني هنايا. الطوطري ماشي حاجة ضرورية في الحياة، والله العظيم. على الأقل الإنسان غير يتمشى، فهمتي؟ داير الطير هذا، سبحان الله. المهم الخوت، انا راه ديما هنايا كنجي كندير ال live وداك الشيء، ولكن اليوم قلت غادي ندير واحد la vidéo نحطو في القناه. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. صراحة زوينة الدنيا هنا. فيديو في الغروب. شو هاد الشجرة، سبحان الله العظيم كيفاش نايضة. سبق ليا وحطيت شي فيديوهات هنا، ودابا قلنا نزيدو نديرو واحد الفيديو اخر خلوه زوين. شي يا سلام. المهم هاد البلاصة الخوت كاملة دايرة بحال هكايا. نحاول ما نطولش عليكم في هاد الفيديو هذا باش ما يكونش ممل. وهذه هي الخوت، وشكرا كاع الاخوان والاخوات اللي راهم معايا كيخلوا واحد البصمة اللي هي زوينة، واحد التعليق اللي هو زوين. ونختموا هاد البث. قلت لكم هاد البث مع مولف ندير غير البث الفيديوهات مابقيتش درتهم. ونخدموا هاد الفيديو هذا بالصلاة على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين. في امان الله وحفظه ورعايته، ودمتم في رعاية الله وحفظه. وشكرا لكم الخوت والبيز كاع الاخوان والاخوات. في امان الله.